الحاكم شال شكون هيك في الحومه، شد الحومه. لا لا لا. السلام عليكم. وين Buongiorno la famille، vlog صفاقس. اليوم باش نتعداو خويا نفطروا فطور الصباح، باش نتعداو نحجموا كاميرامين وين تصور غير ما يسالش، عفوية عفوية. نتعداو نفطروا فطور الصباح ونحجموا باش نهبطوا لوسط البلاد باش نشوفوا الاجواء. ديما نفيق مخر، اما رد بالك رد بالك رد بالك رد بالك. نسخلك باش تنعذر يا كاميرامين. رد بالك غادي قدامك. OK ما عليناش. هذا هو vlog مش يصير هكاك عفوية، برشا حاجات عندك رد بالك صحيح. انا في الفيديو هذا لازمني نرد بالي برشا على الكاميرامين خاطرنا باش نتحركوا برشا، بعدين نحجم ونفطروا فطور الصباح اول حاجة. وصلنا، رد بالك ديما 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 رد بالك الكاميرامين باش نقول له اجي هكاك شوية. وصلنا للحجام، فيديو برعاية رد بالك على الكاميرامين. انا خويا وصلنا للاسطوره، اسطورة اساطير barber shop، the legend. هاي خويا السلام عليكم، يجيني كاميرامين يجيني. هاي خويا السلام عليكم، شنو الامور؟ جاكم فين؟ الدنيا السلام عليكم. الاسطورة يا اسطورة، الاسطورة حلاق فيك يا صفاقس كاملة. يا صاحبي مرحبا بك يا صاحبي انستونا، مرحبا بكم الناس الكل، وان شاء الله عتبة مبروكه. اي نعم، ومرحبا بكم. معه صاحبي النو، وهذوما الاولاد، اولاد حومتنا الصغار، الاولاد منورين. فهمتي؟ وهذا ميشو، احلى ميشو، فهمتي؟ كما قلت خويا باش تعديو، يجينا شوية كاميرامين نخرجوا شوية. كما قلت باش نعديو نهارنا. وصلنا تويك على الحجام، هاو فما نتاع ماكله خويا. انا كنت ناكل عنده وانا صغير. ها هو خويا المعلم، السلام عليكم بابا. صورني كان اعطينا بابا الغالي كاس حليب. ولله محمد رسول الله كعب عظام. هو خويا vlog لازم واحد يصحصح ويركح اموره. فكر كنت ديما نجي ناخذ ال car من هنا، قبل ما ناخذ ال car نتعدى نعمل فطور الصباح ونركح اموري. بالك نفطر، راك الحب راك الحب. نتعدى نفطر ومن بعد كي ناخذ ال car ونقصد ربي نمشي نقرا وكل شيء. تبدلت الايامات حتى الحومه عندي برشا ما دخلتش الحومه، من رغم اللي نسكن معناها كيما تعرفوا ما زلت نسكن لهنا، ما عندي برشا ما دخلتش الحومه، تبدلت برشا حاجات. ديما نحبوا نشرفوا الحومه، ان شاء الله مازالوا فيديوهات وباش نشرفوها الحومه، مازلنا برشا اجواء عندنا. عندها حق، فما برشا ناس يقول لك ما نحبش شكون يصورني، ما نحبش شكون. والله بالرسمي ديما قداش مرة كل ما نمشي يقول لي راني ما نحبش صور كان روحك عادي، اما انا ما تصورنيش. كما قلت خويا السيد هذايا كنت كل ما قبل ما نجي ناخذ ال car نتعدى له نفطر نركح اموري. سنين والله بابا يرحم والديك. الله يبارك فيك، عجبتني مش بالي. ولا اول ما معناها وليت نصور وكل شيء جات بالي الفكرة كيفاش كنت صغير كيفاش نجي وكل شيء، معناها حبيت نوري الحومه فهمت. هو خويا السيد هذا ديما موجود من قبل ما تخلق انا ظهر لي هكاك بالرسمي. موجود انا تويك 23. لا وقتها انت وصلت عاد. وريهم خويا البلاصة في الحومه، وريهم البلاصة. هاي يا خويا انا من القمره معناها قدام station تاع ال car. هاي هذا هكاك، هذا الخرجه نتاع الحومه وغاديك الداخل نتاع الحومه وين الجامع، ما غاديك وين الجامع. يرحم الوالدين يا بابا. قد الله يبارك. هاي بابا الغالي شدك بصحة بدنك ان شاء الله، راك عز الناس والله. انت. واعز. يرحم والديك، عايشك يا بابا، عايشك. اعطينا خويا كلمة للعباد، خويا ايش تحب تقول؟ لمعلم شخصيا. مرحبا بالناس الكل، اللي يجي الكل مرحبا به. يا عيني هذوما عليك. اولادنا راهم. يا عيني عليك يا بابا، يرحم والديك ويشدك بصحة بدنك، عايشك. OK، ما زلت شوية عند الحجام صاحب الروج، ما زلنا شوية نركحوا الامور ونعملوا حلاقة ونقصدوا ربي نهبطوا للبلاد. Let's go، مازال الجو، let's go. هاي صاحبي منت، مرحبا. وينك يا صاحبي؟ شنو الامور؟ ليك وحشة صاحبي. خويا راك اسطورة الاساطير في الحلاقة صاحبي. طليتش علينا. اي نعم، اي نعم، ما ضليتش خاطر انا جيت باش نصور الفيديو هيك عليك. صاحبي، مرحبا. هم اخويا الولاد يدي، ولاد حومتي ديما منوريني خويا. وري وري الولاد خويا، وريهم، هم اخويا ديما منوريني الولاد. الزعتور يا كبير، ايش يا صاحبي؟ الاسطورة الزعتور. انا معلم صاحبي، يدهم يدي ركب صاحبي. خويا ولاد حومتي ديما منوريني خويا. مرحبا بيك يا صاحبي. كيفاش يا صاحبي منا؟ كيما العادة خويا، كالعادة والعويد نركحوا الدنيا. شنو الامور صاحبي الروج؟ كيفاش مالا صاحبي؟ خويا اول حاجة مبروك عليك الحانوت خويا. صاحبي يرحم ميمتك. قلبك بيت تستاهل كل بيت صاحبي. يرحم ميمتك. الدنيا منظمة خويا، هاكم كيما تشوفوا خويا الروج اسطورة ولا مش اسطورة؟ اسطوره، اسطوره، ناحية اسطوره، اسطوره. يا صاحبي. كيفاش صاحبي الروج؟ والله يا صاحبي. والله يا حسرة. صاحبي. والله يا حسرة يا صاحبي. شو عندك تو تحجم عندي ولا؟ ايه سنين يا اخوي ما يتحسبوش، سنين سنين. ما اقوى حانوت يا اخي، عديبه حانوت النفط. النفطي خويا، dédicace للنفطي، dédicace للنفطي خويا، اهلا نفطينو. معاه صاحبي، ربي يزين عليك. والله باقي ما ورطناش، اقسم بالله. اما يبقى ديما احلى النفطي في صفاقس. بالله سلمونا على عاطف الشيخ، قل له ايش احوالك يا صاحبي، قل له بالله ايش حالك، ليك وحشه، تعدى سلم علينا. ما يسالش، طل عادي رايي. الحاكم شال شكوت هيك في الحومه، شد الحومه. شد بعضها، شد بعضها في الحومه صاحبي. ربي صاحبي بقى علينا ستر ان شاء الله. امين يا صاحبي. كلها في حالة صراحة. وربي يخفف وحل صاحبي، صاحبي هيب وصاحبي الصوصاف وصاحبي توماس وصاحبي مالك، وربي يخلص وحل الناس الكل. حالهم الكل ان شاء الله صاحبي، ديما free. ديما احلى حي البحري. يا عيني يا عيني. وجونا باس. يا عيني عليك. يا صاحبي منت صحة. هو شيء كبير هذا، هاكم تشوفوا خويا فريق شيء كبير هذا صاحبي. مريق. راك وحش قسما. راك عزيز والله، راك عزيز والله، راك عزيز يا صاحبي. مرحبا بكم الناس الكل يا صاحبي. الحانوت مش بعيد برشا، في حي البحري بحذا كوشة الحشيشة، ومرحبا بالناس الكل يا صاحبي. ديما الجو موجود. ديما الجو موجود وديما على حي البحر. يعني عليك يا صاحبي، راك عايش الحب. خويا، عايش خويا، مرحبا. خويا انست خويا، برشا اجواء خويا. حلاقه صاحبي الروج ديما يفرح بيا كما تشوفوا خويا في الحلاقة والريق والدنيا. باش خويا باش تعديو ونهبطوا للبلاد، نعملوا شوية فازات، شوية دنيا، باش نركحوا الدنيا في البلاد. و let's go، let's go، تبعونا، مازال الجو خويا. vlog في صفاقس اليوم، let's go. تو وصلنا خويا للبلاد. عندي صاحبي وجدي باش ندخلوا له كيما عملنا ولا دخلنا الوجدي عملنا في جانفي زاد الوقت هذاك. اجا خويا كاميرامان بلاصة صاحبي وجدي. لا لا، بلاصة صاحبي وجدي من هنا. اجا خويا، ايش حاطين على خويا، ان شاء الله ما يجيش copyright على وكا. ايش وينو صاحبي وجدي؟ وينو وجدي؟ خرج وجدي. كيفاش كاميرامان؟ ايش نرى صاحبي سلومه ما بين جا وجدي ايش؟ OK، هاو صاحبي سلومه تويك باش نجيوه. عندي صاحبي سلومه خويا، كل ما نجي يفرح بيا قسما بالله. ها هو الاسطورة، ها هو منظمة الدنيا. الجو كبير. هو خويا سلومه المعلم، اسطورة الاساطير صاحبي سلومه المعلم. شنو الامور يا صاحبي؟ والله الحمد لله. توحشناك يا خويا. وينك أنت؟ توحشناك. يا خويا سمع. صاحبي والله ليك وحش يا خويا، والله تو جيت باش نسال عليك قسما بالله. هاني الامور عاش خويا، والله ليكم وحش يا خويا صاحبي سلومه. طيب اخويا، وينك يا خويا؟ وينك من الدورات ومن الدنيا؟ ما ريناكش يا خويا. نعرف بعضنا كيف ستوريات. ستوريات. الحمد لله، فينا بعضنا، الحمد لله، الحمد لله خويا. باهي خويا، شوف لنا فماش جديد باش نرى حاجة نقفها. فما خويا كل شيء جديد، هوني غادي ايش تحب هو انت، الله يبارك. يساعدك خويا. كل شيء موجود يا شوف خويا. لنا الريق خويا، ايش فما كيفاش ترى؟ فما خويا، فما الدنيا هذه ال cuir هاي. ما جديده. مريول، فماش مريول؟ مريول صوف coton. ما انا والعين. سهلة الحكايه، عندك ال partie هذه فيها الصوف. يا عيني يا عندك عيني. هذه خويا كلها الماركات والجو، دوتشي جابانا، لوي فيتون، فازات. يا عيني يا عيني على الريق يا عيني، شيء كبير هذا صاحبي. شيء كبير يا خويا، مانيش هذا شيء كبير، شيء كبير. المشكلة عندي أنا اختياراتي صعبة والله، اختياراتي مش حياتي والله العظيم. يا عيني على ال qualité خويا، والله كان جيت نجم وراء الكاميرا نوريكم ال qualité خويا. مجرب عاد. والله خويا شيء كبير، تبارك الله وما شاء الله صاحبي. اوه يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني. عرفت ماذا بيك تدخل الحانوت تشري كل شيء وتروح. هاو جو ال caméraman، هذا كاميرامان، هاو جوك صاحبي سلومة. حرت انا صاحبي. ما تحيرش، وسع بالك. حرت. Caméraman direct خلي يديك بيه. عرفت جوك يا كاميرامان. طايرة مزيانة. انا كما قلت لك اختياراتي. يا عادي، مازال عندك نحس الحانوت في روحي. آخر عاد، مازال عندك حانوت آخر، عندك من هذا. مازال تدور، مازال تدور، مازال عندك. والله هبلنا. لا، سلومة. لا، لا، هبلنا. شوية هون، شوية غادي. هبلنا سلومة. عمو كشف الحانوت الاخر. باهي خويا، هاو صاحبي سلومة مش يهز الحانوت الاخر، قاعد يهز من بلاصة لبلاصة. سلومة صور لنا خويا الاسطورة صاحبي. شبيك لاباس يا صاحبي؟ ضربة خفيفة. والله حبيبي، شنو امورك؟ السنغال هذاك. يا خويا. انا معلم، وينك خويا؟ جاني توحشناك يا خويا. والله الحمد لله. لاباس عليك؟ ايش عامل؟ والله الحمد لله. نتلاقاو بالزر. والله بالزر، خليها سبحان على الله. ربك. خويا احلى مينا فيك. احلى يا منتى سباق كاملة خويا. واحلى لك الحمد. يوتيوبر اخويا. اعطينا خويا كلمة غادي. احلى منتى واحلى عاي بحري. يا عيني، يا واخويا عيني. وان شاء الله ربي معك. راك الحب. واخدم على روحك يا راك خويا. عينيا والله، راك عينيا يا عايش خويا، ابو حبك غالي. يا صاحبي، عاش خويا الحب عاش. هاو سلوم اخوي هزنا للبوتيك الاخر. البوتيك الثاني. ها هو البوتيك، انا مازلنا نوريو في الثنية اخوي. بسم الله. ما شاء الله. يا عيني يا عيني. هيا اخوي. تدخل من بلاصة تهبل، تدخل من بلاصة اخرى تزيد تهبل. كيفاش يا صاحبي؟ شو هذا؟ يا تبارك الله. شو عندك، بسم الله ما شاء الله، الدنيا على محلاها، اخضر، ابيض. عيني، يا ايش عيني، تحب يا اخويا؟ عندك les capuches، عندك الستيسات، عندك ال doudounettes، عندك ال Moncler هذه. هبلت انا. هذه هبلت زاد غادي. هبلت والله. لقيتها شنو ما عندك وين يهرب، تدخل باش تقضي. يشرك والله، قسما بالله يشرك. سلومة اخويا ابهرنا. دخت انا اخويا دخت. خلينا نعملوا نظرة باش ما نطولوش عليكم ونرجعوا لكم خويا. On arrive. اعطينا اخويا رايكم ترى. كمونية قاعد تسخن فيها انت. رايك. كمونية قاعدة تسخن، كمونية في المونتاج. عفوية عفوية، ما يسالش. اعطينا اخويا رايكم في الشاي، شاي كبير ولا مش شاي كبير؟ ترى حق السبادري خذيتهم من عندهم زاد اخويا صحيح. على سعد من وراء زيد الكواليس حاجة. اعطينا رايك في المليون. مريول جديد مزيان على الاخر هذاك. شاي كبير ولا مش شاي كبير؟ يا صاحبي مريول طاير هذاك، فتح في كوب مزيانه. يا عيني يا عيني. رايكم خويا شرق عليا ولا في الكومنتات خويا؟ رايكم رايكم رايكم. حاجة ولا شيء كبير الصراحة، ولا شيء كبير. وفما ال blanc، يا ناخذ ال noir يا ال blanc، مازلت مش عارف. زوز مزيانين كي توصل لهم الزوز اصلا الزوز. مريكل ما وراء الكواليس طلعت فيهم من بعد. شيء كبير خويا، شيء مريكل، كبير. مريكل. خلينا نراو ال blanc، نراو ال blanc. ها خويا يرحم والديك. صح يا اخويا، فرحة شيء وتدلل كبير يا أخويا. هذا يا خويا، والله تدلل يا شيء أخويا. كبير. وتابع كيما على قلت كل ما نجي لهنا اخويا ما نجمش نخرج بلاش. خويا نوريو العباد حق اخويا سيد، ما قلت لكمش بدلنا هذا بال blanc. وين هو؟ فماشي منه. اخر كعبه خذيتها ما آخر تقوليش. كعبة أنت، إيه. اخر كعبه خويا. هات عليك الشيء. اخر كعبه بالزهر خذيتها انا. هي اخويا شيء كبير والله، شيء كبير. وال noir ها هي déjà موجودة من هنا. وال noir هذه يا حرت، انا جيت لهنا كل مش ياخذ حاجة ولا حاجتين. يرحم والديك والله والله جيت العظيم. ان شاء الله. هات عليك. والله خويا الغالي كنت كيما قلت لك كنت باش ناخذ حاجة ولا زوز. ما تنجم تقول شيء خويا لهنا. لا موجود. وراك احلى صدومه، قال لك اوكا عاد الرئيس بعدك هكا حداني. صح يا اخويا. والله خويا يرحم والديك. تدلل يا اخويا، فرحتوا مرحبا بيا بك. خويا تدلل، والله. كل ما جيت تدلل يا خويا، مرحبا بك. صاحبي نحشم انا هكاك اخويا حشومه ديما كل ما نجي خويا، حتى ما عليناش امور الكواليس حتى في السوم خويا حشمت حتى انا خويا. صحة وفرحة يا خويا. والله يرحم تدلل. والله والديك صحة، تدلل. صاحبي. مرحبا بك يا وراك خويا. عز الناس. عايش خويا. وكما كيما وريتكم البلاصة خويا اجاوه، وكيما قلت لكم الجو موجود، سبادريات، الريق، الدنيا كلها موجودة خويا، اجواء مش normal. و let's go نراو واش عندنا مازال اخر ونتحداو. Let's go. داخلين حماد عبيد باش نراو الجو وكل شيء، مش باز باش يقولوا لنا ممنوع. السلام عليكم. وين ال كنا تو في حماد عبيد، cameraman حب يرى دبش يا اخي، ما لقاش اللي حشته بيه. تعبنا خويا نهار نهار بتاع تعب هذا. ولا خويا cameraman نروحوا، ولا نروح. او صاحبي فادي توك بالزهر ندور في النصريه تقابلنا يا صاحبي، راك الحب والله توحشتك صاحبي. راك الحب. شنو اقوى الامور؟ واحد في صفاقس راهو يا في حي عيني. الحبيب وديما منورنا. يا عيني يا عيني، شيء كبير ولا لك وحشة والله صاحبي. حتى انت ليك وحشة. كان في الغربة خويا، روح نهار السبت هكاك. نهار السبت. نهار السبت بالزهر تقابلنا تويك اخويا، راك الحب. الحمد لله. راك عينيا قسما بالله اسطر يا عم بحبك صاحبي. أبو مزروب عنده قضية. لا والله. برا ركح امورك تو نتقابل بالك صاحبي. على الروح. كنا تويك في النصريه. الجو ما يعجبش في النصريه، ما فماش وين تتفرهد، ما فماش، ميت الدنيا في النصريه، ما عادش كيما قبل. اجا معايا cameraman خلينا نروحوا عاد ما ناقفوش، زربنا الوقت ساي، لازمنا نروحوا وما زلنا نراو كيفاش باش نعملوا. ممكن شي، خلي تتعدى حس الموتور. عفوية عفوية كل شيء في ال vlog يصير. باش نروحوا رد بالك cameraman. لا ما عندنا نسأل الله. باش نروحوا تويك على الحومة باش نركحوا الأمور ونقصدوا ربي. تو خويا كملنا من الحومه كالعادة مستانس ولا البياره يلعب بالضوء لايفن dédicace لايفن ولا البياره سيدني Game Room dédicace ليلو. كيما مستانس كيما كل نهار عدينا vlog عادي معناها نتاع نهار قصير، ما نجمش نعمل vlog كبير خاطر لازمها برشا حاجات، وين مشيت وين عملت، حبيت نختصرها شوية شوية. هكاك كان نهاري، مشينا هبطنا للبلاد، حجمنا في الحومه وفطرنا فطور الصباح، تعدى نهار مزيان، vlog مزيان كما كل عام نعمل نفس ال vlog. ما شاء الله مازلنا ديما مقدمين، تنساوش خويا like subscribe وال share مع اصحابكم الكل وباش نوصل لل top ان شاء الله. let's go let's go. كانت هكاك ال vlog نتاعنا، برشا اجواء، وملتقانا في ال vlog الجاي ان شاء الله. let's go.